مساء الورد. وصلتنا اليوم مرة لذيذة، وصلت شوكليت ليدي بطريقة جدا سهلة. وبسم الله، في بداية هنا عندي شوكليت أي نوع، بذوبه في حمام مائي أو الميكرويف، بعد كده بصبه في الصينية وبدهن لمحصى سماكة اللي أنا أحبها، وبرش هنا رشة زعتر وبكثر شوي، وعندي هنا عيدان البطاطس أي نكهة تحبون، واتركها لما تتماسك وتبرد. الحالة الثانية هنا عندي قلاش بدهنه بالزبدة، بعد كذا رشة زعتر، بلفه رول بالشكل ذا، وبعد كذا بقصه بالحجم هذا، برصه في الصينيه بدهن بالزبده وعلى الفرن لما ياخذ لون من الجهتين. بعد كذا بغلفهم بالشوكولاته ورشه زعتر على الوجه، وبتركهم لما تتماسك، وكذا صار جاهز. وهنا مثل ما انتم شايفين بكسر بالحجم اللي ابيه، صغير او كبير، وبكذا صاروا جاهزين. القطعه هذه هشه لذيذه، المكس عجيب، جربوه وعوافي علينا وعليكم.